اشهر واطيب اكلة افغانية راح تقدرون تاكلوها بكربلاء ولاول مرة، اكيد يم مندي صنعاء اليمن. راح نسوي القابلو الافغاني، بس وين؟ بصنعاء اليمن؟ خلال. هاي بالافغاني؟ ايه. نضيف الجزر، نضيف الكشمش، مي اللحم. نور الله، لحمكم شنو؟ لحم غنم عراقي. هاي اشهر اكله عندكم بافغان؟ هذا اكل الشعبية عندنا. يعطي حلاوة بالاكله، اكثر بهارات. تمن هندي، خلي مرق اللحم، سوي tag لصاحبك اللي يحب الثوم. تعال شوف لي تمن السمك. شوف يا شلون نترم. نور الله، وين السمك؟ هذا سمك افغاني؟ ايه. لا يابا، عراقي هذا، قطان. هلا هلا هلا، راح القابلو. اوه، هاي خال حمص، سوي مصيبة. ما شاء الله. قابلي. تحداه واحد يصلي بالعراق. شوف هذا هذا توم. العلاج. علاج معلوم. معلوم. هاي افضل قطعه بالقابلو. انتهى الموضوع خلاص. الثوم هيك تسوي له، خلي اللحمايه، دور على الزبيب والجزر. عنيف. بدون مجاملة. ما نجربه عمره خسارة. هاي هنا موضوع السعادة. وال diet، وهاي ثبرتنا بالمطبخ وما خلي ال diet بالموضوع. صار لي شهرين ملتزم والله. نص سمكة ب 13,000. شلون مقرمشه، هذه التمن مالتها. لين حر مو سمك. عندهم صالة كتير كبيرة للعوائل. واكيد صالة للشباب وجلسات عربية، وعندهم توصيل لكل مناطق كربلاء. عنوانهم كربلاء، حي الحسين، مجاور مدرسة النسور.